نرجع على البيت من الشغل او بنروح لنتعشى نحن وحدا، قد ما كنا جعانين صرنا نمسك تليفوناتنا قبل الشوكة او الملعقه، بنصور الطاولة، بنصور صحن الاكل، بنصور المنظر اللي بشهي، وبنتشارك فيه مع الناس على ال social media، على الانستغرام، على الفيسبوك، على تويتر. ومش بس تصوير الاكل قبل ما ناكله، كمان بنشارك معلوماتنا الشخصية، وين نحن موجودين، معلومات كثير شخصية عنا، والمحلات اللي بنكون فيها، خططنا اليومية، وين رح نروح وين رح نجي، وافكارنا وطموحاتنا، واي متى تركنا، اي متى ما بعرف كنا بعلاقة، بننشر صور عيالنا، صور اولادنا، صور اصدقائنا. كله هيدا صار كتير طبيعي، حتى ولو انه يلي عم يتلقوا هيدي المعلومات عنا نحن هن ملايين من الناس يلي ما بنعرفهم لا من بعيد وما بنعرفهم من قريب. حبينا نحن بيحكي جالس اليوم نعمل تجربة اجتماعية بتلخص مخاطر هيدا الموضوع. شو كانت التجربة؟ كيف كانت ردات الفعل؟ كيف هو بيعرفهم وهن ما بيعرفوه؟ واقع بيصدم. خلينا نشوف سوا. I got nothing to hide, but the ghosts, they just won't leave me alone. Hi، أنا ألان، وأنا اليوم بالسيتي مول. قررت فرجيكم قد إيه هينة اتحشر فيكم وفوت على معلوماتكم الشخصية اللي أنتم بتحطوها على فيسبوك، على تويتر، على انستغرام، وبتفكروها private. اللي رح أعمله، رح اتحشر بعالم ما بيعرفوني، عامل حالي إنه أنا بعرفهم. رح فوت على ال GPS تبعي ورح فوت، رح شوف مين في حوالي تتحشر فيه. بقى بركي اكلها كاف، بركي اكلها بوكس، you never know. Keep running, I keep running, I keep running with you. And I keep running, I keep running, I keep running with you. Ready or not, here I come. You can't hide. I'm gonna find you and make you want me. سالي؟ Yes. انت سالي؟ Yes. Hi. Hi. ألا؟ جويس؟ جويس كيروز؟ Hi ألا؟ ألا جداي؟ جورج؟ My God، لوتشيا؟ حسن رميتي؟ كيفك؟ كيف صحتك؟ روبا؟ مش روبا؟ Hi. ناديا؟ Hi، كيفك؟ هلا، تتذكريني؟ لا. تذكرتيني؟ تذكرتني؟ تذكرتيني؟ لا. تتذكريني؟ ذكرني. كنت بال UST، دخ اي يو اس تي؟ اي يو اس تي. كيف صارت؟ انا used to teach. بتذكر، اكيد تتذكريني، you remember me؟ بس كيف تذكرتني؟ Good memory. بدي اسال، انت كنت بال yellow pages، ما هيك؟ Exactly. صرت بال AUL هلا. مزبوط، okay. كنت بال AUT قبل. تدرس MIS. بدك جليزه صاروا ثلاث اولاد، ما هيك؟ ايه. That's amazing. That's amazing. كان وين؟ ما بتتذكري من زمان. بعدك مع إلزا؟ ايه. كيفك؟ كيف صحتك؟ ماشي الحال؟ الحمد لله. دخلك بتزاهي وعبير، علي، كيفهم كلهم؟ بعدك عم بتشوفهم؟ بعرفك كثير منيح. ولك بعرفك، شو هيك نسيني؟ كنت بال cinq heures بالشباب. ايه مزبوط. وتخرجتي عندي الويزي. تخرجت من زاك interior design. مزبوط. Okay. بتذكري بس كان شعرك اطول. ايه بس انا ما بتذكر. صبحي كيفك؟ Is good? Everything is good? وعم تطلع فيه ما تذكرتيني بعد. بتذكرك. How was Greece? صباح حلوة. حلوة، أنا مرتي يونانية. أنا ما عم بتذكرك. ولو؟ ولو بتعملي events، play house. Play house مرتين. أنت كنت animatrice، كيف صحتك؟ بعدكم هونيك؟ لا، نقلنا عم نعمر بأدمى، بس it's taking forever، كثير في مشاكل. ما هيك تذكرتني منيح؟ لا والله. ما تذكرتني منيح، كنت شوفك بزعتر وزيت. ما كنت بزعتر وزيت دخلك؟ كنت بزعتر، بعدك هونيك؟ لا. قلت لي مرة بدك تشتري كاميرا وتبلش تصور ما تصور، شو كان مشروعك دخلك؟ هيدي هواية. هواية شو؟ أنا بحبها، بحب أصور. ايه. ما بتتذكريني؟ ولا حضرنا ال World Cup، انت كنا مع البرازيل وقت ما خسروا واكلنا بوكس، كنا رح نبكي كلنا سوا. ما بتتذكريني ابدا. انت حضرتك من وين بتعرفني؟ فيني اقعد لك تحكي؟ Sorry، just 1 minute. ها صرتي بال American Express، صرتي بالامريكا، هدي هدي ال American Express هلا. Sorry، hi، انا هلا بعرفها من زمان. لا ما تذكرت. بل ما تذكرتيني. عندك dog، female dog. انا بتعرف هلا مع baby وهيك واحد بنسى، بس انه ايام ايام مرقت. انت. انت، بس ذكرني شوي. انا لا من كذا سنة بتعرفيني ولو نسيتي لحلك تنسي من زمان. 10 10 10. كيفو MJ؟ He's good. قد ايه صار عمره؟ سنتين. الله يخلي لك اياه. Oh my God، انا It's been forever. رجعت شفتك بفريق معه، بس من بعيد سلمت عليك، ما بعرف اذا شفتني. ما بعرف. ما بتتذكر. على كل حال ال geste اللي عملتيه لما you donated hair to the CCL روعه، كان روعه روعه روعه. ما بتتذكريني ابدا ابدا؟ بس انا ما بعرف. فرجيني التاتو الحنة اللي عملتيه انت وصاحبتك جوليانا. I know، بعرف كل شيء. نسيتي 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 نسيتي. لا ما نسيت، ما بعرف. نسيتي. حضرتك من وين بتعرفني؟ بتعرفني؟ اول شيء ما اسمي حضرتك، اسمي الاء. Okay الاء، من وين بتعرفني؟ انه خايفة مني، ما بفهم منه. ما بعرفك. اخرك اشتريتي BM lately، ما هيك؟ عم تحكي مع حدا على التليفون؟ ما عم بحكي مع حدا، بدي احكي. BM من كم شهر. Okay، عم تتذكريني ولا لا؟ باكتوبر رحت على ديزني لاند كمان، ما هيك؟ How was it؟ انبسطت؟ انبسطتوا؟ بعرف انه كثير بحب كان شعراتي يكونوا طوال، وكل ما بتقصيهم كنت تزعلي، ما تقولي لي كمان ما بتتذكري. هلا انا اكيد بتذكر، بس انه انت من وين بتعرف؟ شو بيك مشخشب؟ كارول، اثنيناتكم خلقتوا 22nd of September. I see, I know all these things وما تتذكريني ابدا. شو بيك man، نسيت؟ ولا انا الختيار، انت ختيار. Seriously, how do you know this? How do I know this? كيف عم تعرف الاخبار؟ ما بعرف، ما بعرف، بحاول. بس انت من وين بدك تعرف هالقد details عني؟ بدك تعرفي من وين؟ اكيد. بذكرك؟ طيب فيني خبرك شغله؟ فيك تطلع بالكاميرا فوق please؟ عم نصورك هلا لل LBC لحكي جالس، عم نفرجي العالم كيف ليه تذكرتها؟ انه كيف العالم they post، بحطوا كل شيء معلومات شخصية عنهم على تويتر، انستغرام، على فيسبوك. لكن انا ما بعرفها. لا. Oh my God. في شيء message بدك توصلها من خلال LBC، من خلال ال experiment، انه شو؟ بس انه ينتبهوا اكثر. ينتبهوا اكثر. Keep your privacy for yourself. رح تضلك تحط زيت الاشياء، كل المعلومات؟ اكيد لا. هذا شيء يعني تفاجأت من عم تعطيني كل شيء، انا ضيعتني كثير. إيه؟ يعني دي انا ضعت. يمكن ما قاصد انه يعمل شيء غلط، بس الناس يمكن تستغل هالشغلة تيصير غلط ضده. So الواحد ينتبه ويكون ال info تبعه private اكثر. لا انا عم بحطهم لانه مقتنعة فيهم. ما تنشروا غسيلاتكم برا. Good days, good days. يعني واقع بيصدم وعيني. يمكن انا اول الناس، الواحد بده يعرف كيف يعمل توازن بهذا الموضوع، لانه انا كمان مثل اللي مرقوا اوقات بنتعاطى مع هيدي الامور باستخفاف، يمكن ننتبه اكثر شوي من غيرنا. التجربة كانت خفيفة، الان جدي كان كثير friendly مع الناس، لانه ما حبينا نخوفهم كثير. كان في كثير، كان فينا نروح بهيدي التجربة بعد ابعد من هيك بكثير، بس بنعرف انه التجارب الاجتماعية اذا ما انعملت بطريقة مدروسة اوقات ما بتوصل للهدف المنشود. كان بهمنا نوصل الرسالة وبعتقد وصلت. كثير مهم اللي اختبروه الناس اللي التقينا فيهم، كثير مهم ناخده بعين الاعتبار. اي حدا في يراقب حياتكم كلها لحظة بلحظة، انتم بتقرروا قد ايه بدكم تفوتوه على حياتكم وعلى تفاصيل بحياتكم، اولادكم كيف عم يكبروا، ممكن شخص اللي عم يراقبكم يعيش معكم، يخاويكم، يصادقكم. القصص، الامثلة كثيرة على ناس يمكن دفعوا ثمن فقدان هيدي الخصوصية. ياما في ناس تنتحل صفة ناس تانيين، ياما في ناس بتبتز ناس تانيين، بيوت بتنخرب من وراء هذا الموضوع. يعني التجارة بالناس مثلا والأطفال على مين يشيل على الإنترنت، في كتير من الأحداث الموثقة. ما تستخفوا بالأشياء كتير مهمة، وسائل التواصل الاجتماعي وكلنا بنستعملها وكلنا عايزينها، وحلو شعور انه نشارك الصور او الجمعات او اعياد الميلاد او افكار معينة وارائنا، ولكن يمكن لازم ننتبه اكثر لهيدا الموضوع. وانا اول الناس اللي بلشت انتبه من هذا الموضوع.